Salam alaikum, c'est Moussab Ben Yous. Je suis doctorant en finance et je suis professeur de lycée de l'économie générale. Donc, مرحبا بكم إن شاء الله في هاد la série des vidéos de l'économie générale. Bien sûr, l'économie générale هي أهم مادة بالنسبة les élèves de deuxième année baccalauréat, que ce soit l'option sciences économiques ou bien gestion comptable. Donc, Inch'Allah, في la série des vidéos بهاد التقنية ديال whiteboard إن شاء الله غادي نحاولوا نبسطوا لأقصى درجة هاد المادة اللي بالنسبة لي كتجيهم صعيبة بزاف. هاد المادة اللي صراحة كتطلب منا الفهامة أكتر من الحفاظة كونتخيغمون للناس كيفاش كيعتقدوا بعض المرات. دونك صراحة هاد المادة كتطلب منا بوغ ليكزامان ناسيونال الامتحان الوطني كيطلب منا الفهامة بزاف. عاد باغ لا سويت كنقدروا نديرو سكون ابل لا ميموريزاسيون او بيان نقدروا نحفظوا داكشي اللي فهمنا. قبل ما نبداو هاد لا بروميير فيديو غادي نطلب منكم انكم تدعموا هاد المحتوى بلي لايك ديالكم بلي بارطاج et abonnez-vous sur la chaîne YouTube. Comme ça, les prochains vidéos, Inch'Allah, توصلوا بهم à travers les notifications. Et bien sûr, تقدروا تتابعوني حتى في la page Facebook qui porte le même nom, Moussab News, وحتى le compte Instagram ديالي مرحبا بكم. Le programme اللي غادي يكون عندنا إن شاء الله في l'économie générale, bien sûr كيتقسم ل 4 parties. عندنا la première partie اللي هي les concepts économiques de base. عندنا la deuxième partie اللي هي l'intervention de l'État. La troisième partie اللي هي les échanges extérieurs. Et la quatrième partie اللي هي le développement et les perspectives d'évolution ou bien la mondialisation. Donc هاد les 4 parties مهمين كاملين. إن شاء الله في هاد لا بروميير فيديو غادي نبداو بلا بروميير بارتي مي اون جينيرال في كل بارتي كيكونوا فيها دي شابيتر. دونك في هاد لا بروميير بارتي غادي يكونوا فيها دي شابيتر. لو بروميير شابيتر اللي هو لو مارشي، لو دوزيام شابيتر اللي هو لو سيركوي ايكونوميك، et le troisième chapitre اللي هو les agrégats de la comptabilité nationale. Donc إن شاء الله في هاد لا بروميير فيديو غادي نبداو بلا لوسون اللي هي لو مارشي. بالنسبه لينا في هاد لو شابيتر اللي هو لو مارشي، اهم حاجه بالنسبه لينا خصنا نعرفوا ان ديفينيسيون دو مارشي ونفهموا شنو كنقصدوا بلو مارشي، نعرفوا لي كومبوزونت دو مارشي اللي هي لوفر لا دوموند اي لو بري، ونعرفوا essentiellement la typologie des marchés. Et bien sûr عندنا deux critères، عندنا la typologie selon l'objet وعندنا la typologie selon le régime. Donc هادو مهمين بزاف اننا نعرفوهم. نبداو دابا بلو marché. Une définition de marché. Le marché est défini comme le lieu de rencontre entre l'offre et la demande afin d'effectuer un échange de biens ou d'un service en contrepartie d'un prix. Bien sûr, من هاد la définition, on peut relever les 3 composants du marché, اللي هما l'offre, la demande et le prix. دابا باش نبسطو مزيان، بالنسبه لنا لو مارشي هو داك المكان اللي كيتلاقاو فيه الناس اللي باغيين يشريو، اللي هما كنهضروا على لا دوموند، والناس اللي هما باغيين يبيعوا كيديروا لنا واحد العرض اللي هو لوفر. دونك كيتلاقاو في واحد المكان. شنو هو الهدف ديالنا؟ هو نديروا ليشونج، داك التبادل. يعني كنلقى ان لوفرور كيبيع لداك لاشتور. هاد البيع اللي كيكون اولا هاد ليشونج كيكون بواحد المقابل. شنو هو هاد المقابل؟ هو الثمن اللي حنا كنخلصوا ملي كنبغيو نشريو ان بيان او ان سيرفيس. بالنسبه لنا هاد لو مارشي اللي تكلمنا عليه كوم ايطون ان ليو، هاد المكان ممكن يكون ان ليو فيزيك ريال او بيان ان ليو كي فيكتيف. ملي كنتكلموا على فيزيك صافي دير كتكون عندنا ان رونكونتر فيزيك، داك التلاقي اللي كيكون عندنا انتر لوفر لا دوموند كيكون فيزيك. يعني كنتلاقاو كيكون واحد لو كونتاكت اللي هو ديريكت، داك ليشونج اللي كيكون فيه واحد لو كونتاكت. يعني انا بالنسبه ليا غندير لا دوموند كنمشي كنتلاقى فيزيكمون، انا كشخص كنتلاقى مع داك لوفرور كشخص اولا شركه. مي في لو ليو فيكتيف بالنسبه لينا كنهضروا على واحد لا رونكونتر اللي كتكون سون كونتاكت، يعني ما كنتلاقاوش مباشره. هاد المثال بالنسبه لنا المثال ديال لو مارشي فيزيك كيكون في لو مول مثلا او لا سوبر مارشي. كنمشيو لهداك لو ليو اللي هو فيزيك، عنده واحد المكان اللي بالنسبه لنا كنتكلموا على ان سونس كونكري، يعني واحد الحاجه اللي هي ملموسه. مي ملي كنتكلموا على لو مارشي فيكتيف كنهضروا على ليكزامبل ديال الاي كوميرس، باسكو في الاي كوميرس ما كيكونش لو كونتاكت ديريكت. كتقدر مثلا دير ان كوموند اترافير لو تيليفون بلا ما كتلاقى مع داك لوفرور، اي دونك لوبيراسيون كدار ا ديستانس او بيان ما كيكونش واحد لو كونتاكت. هنا كنهضروا على ان مارشي au sens abstrait، شي حاجة اللي غير ملموسة. أجيو دابا نعرفوا les différentes composantes du marché.
بيان سور هاد لو مارشي فيه واحد المكونات اللي هما رئيسية. شنو هما هاد المكونات بالنسبة لينا؟ عندنا tout simplement l'offre اللي هو العرض، عندنا la demande اللي هو الطلب، وعندنا le prix اللي هو الثمن اللي كتكون المقابل ديال هاد la rencontre entre l'offre et la demande. بيان سور بالنسبة لينا l'offre هي داك العرض اللي كيكون à travers les entreprises، باسكو هاد les sociétés هاد الشركات هما اللي كيديروا en général هاد العرض، وعندنا les consommateurs هما اللي كيديروا la demande. هاد المستهلكين أولا les ménages هما اللي كيديروا هاد la demande في le marché. بيان سور ملي كيتلاقاو هاد l'offre مع la demande كتكون la contrepartie، يعني شنو هو المقابل في هاد la rencontre كيكون هو الثمن اللي هو une quantité monétaire. دابا خصنا نعرفوا بالنسبة لهاد لي composants نعرفوا لي caractéristiques، شنو هما هاد المميزات اللي كيكونوا في هاد لي composants أولا اللي كيوصفوا لينا هاد لي composants. بيان سور في l'examen national في الامتحان الوطني كيكون على حساب un texte un document كيعطيوه لينا، حنا خاصنا نعرفوا غير كيفاش نخرّجوا دوك لي كاركتيرستيك من داك لو تكست، دونك خاصنا غير نكونوا فاهمين. دابا بالنسبة لينا لي زيليف صراحة كيغلطوا بزاف بعض المرات في هاد لي كاركتيرستيك، باسكو كيوليو كيخرجوا المعلومات، أي معلومة عندها علاقة بلوفر أولا بلا دوموند، وبعض المرات كتكون خاطئة. دونك شنو هما أهم هاد لي كاركتيرستيك اللي خصنا نردوا معاهم البال باش نقدروا نخرجوهم من داك لو تكست؟ tout simplement بالنسبة ليا أنا عندنا هاد لي كاركتيرستيك كنشوفوا tout d'abord la quantité. دونك ملي كنتكلموا surtout على l'offre et la demande كنهضروا على la quantité، يعني كنلقاو من لو تكست عطاونا واحد الفكرة، واحد l'information على la quantité ديال l'offre ou bien la quantité ديال la demande. puis عندنا d'autres caractéristiques اللي هما مرتبطين بلو نومبر، surtout ملي كنهضروا على l'offre كنهضروا على لو نومبر، surtout لو نومبر يعني بالنسبة لنا ديال لي زونتربريز أو بيان لي سوسيتي اللي كيكون عندنا في لو مارشي. وعندنا حاجة أخرى اللي هي l'évolution، يعني التطور ديال l'offre، يعني كيعطيونا une augmentation، تزادت مثلًا l'offre أولا نقصات l'offre ou bien عندنا une augmentation ou une baisse de la demande ou bien du prix. et puis كيقدروا يعطيونا حتى la valeur de prix، حتى هي بالنسبة لنا c'est une caractéristique دونك ديال هاد les composantes. et bien sûr كنفرقوا هاد les caractéristiques على حساب كل composante. المعلومات اللي متعلقين بهاد الشي اللي قلنا متعلقين بلوفر بحدهم، اللي متعلقين بلا دوموند بحدهم، واللي متعلقين بلو بري بحدهم. سالينا هاد لا فيديو ما تنساوش abonnez-vous sur la chaîne يوتيوب باش توصلوا بلي prochain فيديو إن شاء الله، وتقدروا تواصلوا معايا وتتابعوني في لاباج فيسبوك مصعب نيوز et le compte Instagram مصعب نيوز. donc à la prochaine vidéo إن شاء الله.